السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. صباح الخير عليكم او مساء الفل حسب ما بتشاهدوا الفيديو. النهارده هنعمل كيك، ولا اروع كيك، ولا هي كيك ولا هي بسبوسه، حاجه كده احلى. كيكه الروان، ميكس كده بين الاتنين ان شاء الله. هنعملها بطريقه سهله وبسيطه، حتى لو اول مره تعمليها زي كده هتطلع من ايديكي تحفه تحفه. بس اهم حاجة اسمعي الفيديو الاخر عشان تسمعي الخطوات. يعني ايه تسمعي الفيديو؟ كل خطوة اسمعي كل خطوة في الفيديو عشان تعرفي الوصفة بتتعمل ازاي. طبعا انا لما كنت بسمع عن كيكة الروان، يعني فعلا اللي انتوا شايفينها دي انا اول مرة اعملها، والله فعلا اول مرة اعملها. لما كنت بسمع عن كيكة الروان كنت فاكرة ان هي حاجة تقيلة، يعني ايه كيكة الروان دي، حاسة ان انا مش هقدر اعملها وحاجة ممكن تبوظ مني. فعلا لما سمعت فيديو وسمعته يعني الاخر كده واستفدت منه، وفعلا طبقت الوصفة. والله والله خطير. ان شاء الله هتعملوها وهتعجبكم وهتعتمدوها على طول. بس اهم حاجة اسمعوا الخطوات واحدة واحدة عشان تعرفوا طريقة ازاي، تعرفوا طريقتها. طبعا طريقتها هي سهلة وبسيطة زي ما انتوا شايفين كده، ومقاديرها كلها من البيت، مش هتجيبوا اي حاجة من بره. هنا زي ما انتوا شايفين كده ان شاء الله هنعملها بطريقة سهلة وبسيطة. شايفين مرملة مستوية خطيرة، العسل مظبوط، يعني ايه مش مكتومة ولا مكبوسة. الخرطة زي ما انتوا شايفين كده، الخرطة بخرطتها، وكمان كل ما تقعد في التلاجة هتبقى احلى. طبعا زي ما انتوا شايفين كده انا كنت لسه، يعني كانت لسه دافية او كانت لسه سخنة شوية. كل ما الكيكة دي بتقعد في التلاجة مش بتنشف ولا يجرى لها حاجة، لا دي بتبقى احلى من البسبوسة كده وجميلة. يلا بقى نبدأ وصفتنا. فعلا والله والله خطير، ومن اول مرة هتعملوها هتطلع معاكم ناجحة 100%. مستوية من فوق ومن تحت وهشة كده وخفيفة. طبعا هنقول في الفيديو على طريقة التسوية وعلى المقادير وعلى كل حاجة ان شاء الله عشان تطلع معاكي ناجحة. طبعا انا لسه، يعني ايه هي كانت لسه سخنة، بس انا قلت ايه الحق اصور عشان الولاد وكده كالعادة، يعني ايه واقفين جنبي عايزين ياكلوا. شايفين القعر لونه جميل ازاي؟ واحلى ما فيها كمان هي جميلة وتحفة، واحلى ما فيها كمان اللي هي الشوية اللي بيبقى في القعر دول بيبقى تحفة تحفة، خفيفة وجميلة. يلا بينا نبدأ وصفتنا. معايا هنا طبعا اول حاجة بنبدأ في العسل، طبعا عشان عايزينه بارد. طبعا العسل الكيكة بيبقى زي عسل البسبوسة كده، بس ايه يعني لا هو تقيل ولا هو خفيف، يعني سمك كده زي بتاع الكنافة، لا هو تقيل عشان ما نشفهاش ولا هو خفيف عشان ما يطريهاش ويعجنها. هنا معايا كوباية ونص مية، كوباية ونص سكر بنفس الكوباية، كوباية ونص مية، كوباية ونص سكر، عصرة ليمونة، رشة فانيلين. تمام كده. وهنحط يغلي على النار. بعد الغليان ب7 دقايق هنطفي عليه، يبقى بعد الغليان ب7 دقايق هنطفي عليه وهنركنه. ونشوف بقى الوصفة بتاعتنا، ونشوف الوصفة بتاعتنا الأساسية. هنا زي ما انت شايفة بتقلبي في نص البولة او نص الكرزرولة كده عشان السكر ما يجيش على الحرف ويسكر منك. هنا بقى نخش على الوصفة. معايا هنا 3 بيضات بحرارة الغرفة، 3 بيضات بحرارة الغرفة. طبعا الكيكة بتاعتنا ولا محتاجة مضرب كهرباء ولا محتاج اي حاجة، وممكن كمان ما تحتاجش الخلاط، يعني كمان ممكن تضربيها من غير خلاط. هنا بقى معايا نص كوباية زيت
على معلقة معلقة سمنة، نص كوب، يعني المقدار كله كوباية الا ربع، يبقى نص كوباية زيت على معلقة سمنة. معانا 3 بيضات، معايا باكت فانيليا، معايا معلقة خل كبيرة، طبعا الخل عشان الزفارة، زفارة البيض يعني وكده. معايا زبادي، ممكن تحطي زبادي ولبن اللي موجود عندك، ممكن تحطي زبادي بس زمان حطيت كده علبة زبادي. طبعا ده جوز هند هنركنه دلوقتي. هنا بقى معايا كوبايه الا ربع سكر. طبعا انا نسيت احط السكر، طبعا احطه في الاخر، نسيت احط السكر في المقادير في الاول، يعني كده اضربها في الخلاط، بعد كده بقى هنحطها في الاخر. معلقه خل كبيره، رشه ملح. هنا بقى ضربنا لازم تضربي الخليط كويس لحد ما يبقى لونه يعني لونه يبقى فاتح كده، عشان الكيكه معاكي تبقى فاتحه زي ما انت شايفه كده. هنا بقى معايا كوبايه دقيق، معايا كوبايه سميد، نفس الكوبايه، كوبايه دقيق وكوبايه سميد. طبعا السميد ده بيبقى سايب مش مخلوط عليه اي حاجه. ومعايا نص كوبايه جوز هند خشن او ناعم، اي حاجه اللي موجود، اللي متوفر عندك حطيه. طبعا انا كنت حاطه كوبايه دقيق وكنت حاطه معلقه، يعني زودت معلقه كده. طبعا لما نخلته ونسيت اعين المعلقه، فانا بعينها المعلقه دي اللي يعني ركنتها على جنب كده، ببدر بها الصينيه وكده. هنا بقى معايا نص كوبايه جوز هند خشن او ناعم اللي موجود. معايا باكت كيك شيف، طبعا بفضل الكيك شيف في الكيكات، بيخلي الكيكه هشه كده ولونها فاتح وجميل، غير البيكنج باودر. لو كترتي من البيكنج باودر بيسمر الكيك معاكي. يبقى هنا هنحط باكت كيك شيف، طبعا معروف ان هو بيبقى ممتاز كده في الكيكات. وهنا هنحط رشه ملح صغيره، يعني رشه لا تذكر بين صوابعك كده. وهنقلب بقى المكونات كلها ببعضيها. الطريقه سهله وبسيطه، يعني لو انت مثلا عندك الولاد ما بيحبوش مثلا البسبوسه، او البسبوسه مثلا بتفشل منك، بتبوظ مثلا منك، الطريقه دي سهله وحلوه، ميكس بين الاتنين، بين الكيك وبين البسبوسه، هشه كده وخفيفه وطعمها روعه. هنا بقى زي ما انتوا شايفين انا افتكرت الخليط، يعني افتكرت ان انا ما حطيتش السكر مع مع البيض يعني في الخلاط، فخليت شويه من الخليط وحطيت عليه شويه لبن، وحطيت كوبايه الا ربع سكر. تمام كده، يبقى حطيت كوبايه، يبقى المقادير فيها كوبايه الا ربع سكر، ما كترش السكر عن كده عشان فيها عسل وهتبقى مسكره معاكي. كوبايه الا ربع سكر. طبعا هنا بنضرب هنا بنغلف بنبدر الصينيه، صينيه ألمونيا او اي صينيه عندك، شويه زيت كده ونص معلقه سمنه ورشه دقيق بسيط. طبعا هنا زي ما قلت لكم كنت اخليه شويه في الشفشه، وحطيت كوبايه الا ربع سكر وحطيت شويه لبن وضربتهم مع بعض، وبعد كده هضيفهم على الخليط. هنا بقى بنقلب الخليط كويس. طبعا التخريزه اللي هي في العجينه دي من الجوز هند، يعني ما تقلقيش، ما تقوليش ان الكيكه هتطلع تخينه معاك، لا، دي كانت ممتازه، وديكم شفتها في اول الفيديو، فعلا كانت خطيره. طبعا انا مسخنه الفرن، مسخنه الفرن، واحط الصينيه بقى على الشبكه او على الصاجه اللي هي فوق الصاجه بتاع الفرن، يعني يا تحطيه على الشبكه يا تهدي الفرن كده. طبعا على حسب سخونة الفرن عندك، تهدي الفرن شوي وتحطي الصينية على الصاجة اللي هي فوق
مش الصاجه اللي فوق ارضيه الفرن، لا، في صاجه تاني في النص كده اللي هي تحت الشبكه بالظبط، هتحطيه عليها. وهنا بقى شلنا المعلقه وبنضرب كده الخليط نفك الخليط كده بالمضرب، مضرب السلك. وهنا غلفنا الصينيه زي ما انتم شايفين، غلفناها بالزبده وشويه دقيق كده، شويه دقيق عشان تدي لون كده احمر وجميل من القعره. وبعد كده هنصب الخليط في الصينيه ونخبطه خبطتين كده على الرخامه، وبعد كده نحطها في الفرن. وهتبقى معانا احلى كيك ان شاء الله. ودي شكل الكيك معانا. طبعا بعد ما استوت حطيتها تحت الشوايه، وبعد كده بعد ما طلعت شفتها بالخله كده، لقيتها مستويه وجميله. والله فعلا فعلا من احلى الكيكات ومن اروع الكيكات، هشه كده وخفيفه، ومقاديرها كمان سهله وبسيطه، مش هتحتاج منك اي حاجه. وزي ما قلتلك انا عن نفسي انا ساعات البسبوسه ما بتنجحش معايا، وكمان البسبوسه بتبقى تقيله ما بحبهاش. فعلا الكيكه دي يعني لو انت ما بتحبيش البسبوسه او نفسك في البسبوسه وما بتحبيهاش قوي، دي بقى ميكس بين الاتنين، بين الكيك وبين البسبوسه. هنا بقى زي ما انت شايفه طلعت من الفرن يعني خليها تهدى شويه، ما تحطيش العسل وهي سخنه، يعني ما تحطيش العسل اول ما تطلع من الفرن هتبقى عجينه معاكي. هنا خليتها هديت شوي، يعني هديت يعني دقيقتين كده، وبعد كده حطيت العسل. طبعا العسل زي ما قلنا العسل بيبقى بارد، العسل سمكه لا هو تخين ولا هو خفيف، بيبقى بارد، لا هو خفيف تعجن منك ولا هو تقيل تنشف منك. يعني خليه ناقص كده حاجة بسيطة عن العسل بتاع الكنافة، مش زي العسل بتاع البسبوسة، لا، عشان دي كيكة لو حطيتي لها العسل بتاعه زي العسل بتاع الكيكة دي زي العسل بتاع البسبوسة هتعجن منك وهتبقى طرية، هتعجن. خلي سمكها مظبوط، يعني اول ما العسل يغلي كده، اول ما يبدأ في الغليان تعدي 7 دقايق على صباعتك وتقفلي، يبقى القوام بتاعه مظبوط. هتخليه يبرد وهيبقى جميل. هنا بقى زي ما انت شايفه حبيت ازينها كده بشويه جوز هند تبقى خطيره. طبعا زي ما بقول لكم الولاد كالعاده جنبيه، يعني ايه التقطيعه بتاعتها معرفتش اقطعها مظبوطه، يعني انا كده زي ما انتم شايفين كده ايدي شغاله، والولاد جنبيه عمالين يقولوا عايزين ناكل عايزين ناكل يا ماما. فعلا انا يعني ايه قطعتها بسرعه، ما كنتش عارفه اصلا بقطعها ازاي. انتي بقى طبعا التقطيع اللي انتي حباها والتزيين ده طبعا على حسب ذوقك، يعني ايه زيني زي ما انتي عايزه. ممكن ما تحطيش جوز هند خالص، بس الجوز هند يعني ماشي معاه وشكله حلو. طبعا انا ما لقيتش القطاعه اللي عندي اللي بقطع بيها، فقطعت بديه، ما ظبطتش معايا الخلطه يعني قوي، بس ايه هي حلوه برضه. ودي شكل الكيكه هشه وخفيفه. معلش معلش لو الفيديو طلع عليكم، بس لو انتي اول مره تعملي الكيكه زي انا كده، دي والله والله اول مره اعملها وطلعت بالجمال اللي انتوا شايفينه ده. شايفين اللون بياض جمال تحفه، هشه كده مش مكتومه ولا مكبوسه ولا معجنه. العسل مظبوط، المقادير مظبوطه، مع اني نسيت مع اني نسيت السكر، بس افتكرته في الاخر. انتي كمان اسمعي الفيديو واسمعيه خطوه بخطوه عشان ما تنسيش السكر زي ما انا نسيت كده، بس انا لحقت في الاخر والحمد لله صلحت الموضوع بسرعه. ودي شكل وصفتنا النهارده. يلا بقى بالله عليك تقوم تجربيها وتقولي لي رايك، هي ولا البسبوسه ولا الكيكه لوحديها، يعني الميكس بين الاتنين، يعني كيكه الرواني ولا طعم البسبوسه لوحديها ولا الكيكه. قومي بقى جربيها بالله عليك، بالله عليك تقولي رايك كده في التعليقات. وبألف هنا وشفا. التسويه مظبوطه طبعا. احلى ما فيها بقى كمان القعر بتاع الكيكه دي مع العسل كده ومع التحميره بيبقى فعلا خطير. انا بحب طبعا الولاد بياكلوا الكيك، وانا بحب القعر ده كمان لو فضل منهم حاجه. يلا بألف هنا وشفا. هشه وخفيفه، وفعلا فعلا مستاهله ان انت تجربيها، تستحق التجربه، يعني جربيها مش هتخسري اي حاجه. وباي حاجه عندك من البيت، بلبن او زبادي او ميكس بين الاتنين،
وشويه جوز هند، هتعملي الكيكه الخطيره اللي انت شايفاها دي، مستويه وجميله. معلش لو الفيديو طال عليكم، بألف هنا وشفا. ما تنسوش اللايك لو عجبكم الفيديو.